مي عبد النبي. وجه البريء وضحكتها طفولية حصلت على ما تسعى إليه، وهو الشهرة حتى ولو كانت لا تتناسب مع حجم موهبتها. الفنانة مي عبد النبي صاحبة المشوار الفني المتنوع والمتميز، انطلقت في بداية مشوارها الفني ثم غابت، وفي غيابها مكانها ظل فارغا وكان ينتظرها، وعندما عادت كانت قد وضعت نفسها في طريق الفن بطريقتها الخاصة. فالفنانة مي عبد النبي تعتبر فنانة غائبة عن الساحة الفنية، أما صوتها فتواجد بقوة في أوقات كثيرة، وهذا ما سنعرفه بالتفصيل. بعد دقائق قليلة سنتعرف على تفاصيل من حياتها الشخصية أيضا وما قال عنها زوجها السابق، فتابعونا. إذا كانت هذه المرة الأولى لكم في قناة قصة حياة المشاهير فلا تنسوا عمل متابعة للقناة ليصلكم كل جديد، وأيضا لا تنسى عمل إعجاب للفيديو. تعد واحدة من أبرز الفنانات من فترة الثمانينيات هي مي حسين عبد النبي، ابنة المؤلف والممثل حسين عبد النبي. ولدت في 30 من يناير عام 1955. تخرجت في المعهد العالي للفنون المسرحية. بدأت التمثيل في النصف الثاني من السبعينيات بالمشاركة في مسلسل أيها الحب لا تهجرني، ثم برزت في مسلسل لا يا ابنتي العزيزة، وأصبحت وجها مألوفا في نهاية السبعينيات. اشتهرت الفنانة مي عبد النبي بتقديم برامج الأطفال والرسوم المتحركة، ومن أشهر أعمالها أغنية أصابع اليد ومسلسل شجرة الحواديت. وبعد أن حققت شهرة انقطعت عن التمثيل في فترة الثمانينات، ثم عادت مرة أخرى للتمثيل في أواخر الثمانينيات بأدوار دينية في أغلبها، واستمرت حتى الألفية الجديدة قبل أن تنقطع من جديد عام 2001 بعد أن قدمت مسلسل همزة وبناته الخمسة. أثناء تلك الفترة ارتدت الحجاب وكانت تقدم أعمال إذاعية، كما قامت بالأداء الصوتي لشخصية نوسة في مسلسل الأطفال المغامرون الخمسة. تزوجت لفترة 10 سنوات من اللاعب الدولي مصطفى يونس، الكابتن الأسبق لمصر والنادي الأهلي، قبل أن ينفصلا، وقد أنجب منها ميار ومصطفى. في حديث خاص للكابتن مصطفى يونس عن زوجته السابقة مي عبد النبي، وصفها بأنها ابنته الكبرى، وقد ذكر مواقف حدثت بينهما قائلا: كانت تلعب كرة اليد في نادي الأهلي، وقابلتها بعمر 17 سنة وتعرفت عليها وخطبتها، وأكمل اتخطبنا وقد كان بيتنا في شبرا أوضتين وصالة، وخدت مكان تاني قريب من مساحة المؤسسة، وسبت توضيب شقتنا شوية علشان أوضب شقة أبويا وإخواتي، وزعلت مي مني وقتها واتخانقنا وسبنا بعض. ولاحظ أبوها الأستاذ حسين عبد النبي انقطاعي عن منزلهم، ولما سألها قالت له سيبنا بعض، وحكت له التفاصيل وقال لها انت تمسكي فيه وبكونه شخص بار بأسرته. وكملنا الخطوبة واتجوزنا، والوضع اختلف بعد إنجاب الأطفال بعد 10 سنوات زواج، وحصل مشكلات بيننا وقررنا الانفصال. ومن أشهر أعمال الفنانة الغائبة مي: المرأة في الإسلام، الأبطال، أيام المنيرة، القضاء في الإسلام، ومسلسل بين القصرين، بجانب العديد من السهرات التلفزيونية والعروض المسرحية. فهل تتذكر عزيزي المشاهد أعمال أخرى للفنانة مي عبد النبي؟